بقى قائد اهل او قائد مش اهل. انا دلوقتي بكلمك في حاجه، انت دلوقتي اهل لو كان دكتور يا بنت امريكا اللي عامله هيلمان ده كله، اللي عامله هيلمان ده كله، امريكا اللي عامله هيلمان ده كله بتجيب اتنين تختاروا من وسط 15 واحد اللي انت هم عايزاهم، تحط الشعب كله اختار اللي انت عايزه، بس في الاخر مين اللي عايزاه؟ يا محمود يا محمود الطريق الكلام مش هيخلص، الكلام كتير الطريق يا جماعه بالاسم لو متحضرين اهو لو سمحتم ابدلوا الطريق. لا صح صح، ربنا يرحمه، والله ربنا يرحمه، الله يبارك لك، بس ثورتنا عايشه، بس ماشي ثورتنا عايشه، عايز ماشي ماشي ماشي، بس الثوره لسه عايشه، كله هيموت بس ربنا هيفضل عايش، الله ينور عليك، هتفضل عايش، الله ينور عليك، الثوره لسه مستمره، بس نقول عليه لحد ما حقك وحق يجي، بس نقول عليه ربنا يرحمه، دي حاجه بتاعتنا، الله يبارك لك، الله يبارك لك، الله يبارك لك، الله يبارك لك، بس عايز تعمل ايه في البلد؟ عايز تعمل ايه في البلد؟ عايز تعمل ايه؟ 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 عايز تعمل